بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وسنذكر في هذا المجلس، وهو المجلس السادس عشر في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي، نذكر ما تكلم به ابن رجب رحمه الله تعالى. قال: وحاصل الأمر أن الناس ثلاثة أقسام: حافظ متقن من يحدث به من حفظه، فهذا لا كلام فيه. وحافظ نسي فلقن حتى ذكر أو تذكر حديثه من كتاب فرجع إليه فحفظه الذي كان نسيه، وهذا أيضا حكمه حكم الحافظ. وكان شعبة أحيانا يتذكر حديثه من كتاب. ومن لا يحفظ شيئا وإنما يعتمد على مجرد التلقين، فهذا هو الذي منع أحمد ويحيى من الأخذ عنه. واختلف العلماء أيضا فيه. والتحديث من كتاب إذا كان المحدث لا يحفظ ما فيه وهو ثقة. فقال مالك: لا يؤخذ العلم عمن هذه الصفة صفته، لأني أخاف أن يزاد في كتابه بالليل. وحكي أيضا عن أبي حنيفة رحمه الله تعالى وعلى قول هؤلاء فلا يجوز العرض على من لا يحفظ، وأن من أمسك الكتاب كما لا يجوز له أن يحدث من الكتاب ولا يحفظ أو لا. وهكذا اشترط عثمان بن أبي شيبة في العرض أن يكون العالم يعرف ما يقرأ عليه، ورخصت طائفة في التحديث من الكتاب لمن لا يحفظ، ومنهم مروان بن محمد وابن عيينة وابن مهدي ويحيى بن معين وغيرهم. وهذا إذا كان الحفظ معروفا موثوقا به وللكتاب محفوظا عنده، فإن غاب عنه كتابه ثم رجع إليه فكان كثيرا منهم يتوقع الرواية منه خشية أن يكون غير فيه شيء، منهم ابن مهدي وابن المبارك والأنصاري. ورخص فيه بعضهم منهم يحيى بن سعيد. وقال أحمد في رجل يكون له السماع من الرجل أله أن يأخذه بعد سنين؟ قال لا بأس به إذا عرف الخط. قال أبو بكر الخطيب: إنما يجوز هذا إذا لم يرى فيه أثرا تغيير حادث من زيادة أو نقصان أو تبديل سكنت نفسه إلى سلامته. قال: وعلى ذلك يحمل كلام يحيى بن سعيد. قال ابن رجب: وكذا إن كان له فهم ومعروف وهكذا إن كان له فهم ومعرفة بالحديث وإن لم يكن يحفظ. فقال أبو زرع لما رد عليه كتابه ورأى فيه تغييرا، قال: أنا أحفظ هذا ولم أحفظ قال: أنا أحفظ هذا ولو لم أحفظه لم يكن يخفى علي. وقد قال أحمد في الكتاب: قد طال على الإنسان عهده وقد قال أحمد في الكتاب: قد طال على الإنسان عهده لا يعرف بعض حروفه فيخبره بعض أصحابه. ما ترى في ذلك؟ قال: إذا كان يعلم كما في الكتاب فليس به بأس. إذا كان يعلم كما في الكتاب فليس به بأس. نقله عنه ابن هانئ. واختلفوا في المحدث الذي لا يحفظ إذا حدث من كتاب غيره، فرخص طائفة فيه إذا وثق بالخطأ منهم ابن جريج وهو اختيار الإسماعيلي. وقال أحمد: ينبغي للناس أن يتقوا هذا، وكان يحيى بن سعيد يعيب قوما يفعلونه. وقال المروذي: سمعت أبا عبد الله قال: ما بالكوفة مثل هناد بن السري وهو شيخهم، فقيل له: هو يحدث من كتاب وراقة، فجعل يسترجع، ثم قال: إن كان هكذا لم يكتب عن هناد شيء. هذا كله إذا قرأ القارئ على العالم وليس معه أحد، فإن كان معه أحد يسمع منه فإن كان معه أحد يسمع معه، فقال الطائفة: لا بد لمن لا يسمع معه أن ينظر في نسخة، وإلا فلا يصح سماعه منهم ابن وارة وغيره. وكذا قالوا في الحديث إذا قرئ عليه من كتابه ولم ينظروا فيه ثم نسخوا من الكتاب من غير نظر ولا حفظ
وكان إذا أملى المحدث ما كتب عنه بعضهم ثم نسخه الباقون من كتاب من غير حفظ. وذكر أحمد عن عبد الرزاق أن سفيان لما قدم عليهم اليمن جاءوا بمن يكتب وكانوا ينظرون في الكتاب فإذا فرغ ختموا الكتاب حتى ينسخوه. وروى ابن عدي بإسناد عن معمر قال اجتمعت أنا وشعبة والثوري بن جريج فقدم علينا شيخ فأملى علينا 4 أحاديث عن ظهر قلب. 4000 هنا عندي خطأ في النسخة. فأملى علينا 4000 حديث عن ظهر قلب فإذا جن الليل ختمنا الكتاب فوضعنا تحت رؤوسنا وكان الكاتب شعبة ونحن ننظر في الكتاب. وذكر الخلال عن علي بن عبد الصمد المكي وذكر الخلال عن علي بن عبد الصمد المكي قال قلت لأحمد بن حنبل ونحن في مجلس نسمع فيه الحديث وأنا لا أنظر في النسخة يا أبا عبد الله يجزيني أن أنظر في النسخة فأقول حدثنا مثل الصك إذا لم ينظر فيه ويشهد. قال لي لو نظرت في الكتاب كان أطيب لنفسك. وذكر ابن معين عن ابن أبي ذئب أنه كان يقرأ عليهم كتابا ثم يلقيه إليهم فيكتبونه ولم ينظروا في الكتاب. وروى عن مالك ما يدل عليه ورخص في ذلك أكثر المتأخرين إذا كان صاحب الكتاب مأمونا في نفسه موثوقا بضبطه. وروى أحمد بن حرب الموصلي عن زيد بن أبي الزرقاء حدثنا سفيان الثوري في القوم يكونون جميعا فيأتون الرجل ومعهم حديث من حديثه في كتاب ويكون الكتاب مع بعضهم وهو عندهم ثقة وهو أكثر أن يستطيعوا أن ينظروا فيه جميعا. هل يدخل عليهم أن يصدقوا صاحبهم في مسائله؟ قال إنما هو بمنزلة الشهادة. خرجه الرامهرمزي وحمله على أن مراد سفيه الرخصة في ذلك كما يقرأ الصك على المشهود عليه بالدين فيقرأ به فيشهد عليه ممن سمعه. وكلام أحمد يدل على مثل ذلك أيضا إلا أنه استحب للسامع أن ينظر في الكتاب لتطيب نفسه. نعم. ذكرت ابن رجب رحمه الله تعالى قال المسألة الثانية فيما يقول من عرض الحديث إذا حدث به. فقد ذكر الترمذي بإسناده عن عطاء أنه أجاز أن يقول حدثنا وذكره أيضا عن أبي مصعب صاحب مالك وعن يحيى القطان أنه قال حدثنا وأخبرنا واحد. وسئل محمد بن نصر المروزي ما الفرق بين حدثنا وأخبرنا قال سوء الخلق. وروى محمد بن سعيد الأصبهاني عن شريك مثل ذلك. وذكر الترمذي أيضا عن ابن وهب أنه كان لا يقول حدثنا إلا فيما سمع من لفظ العالم مع الناس وإذا قرئ على العالم وهو شاهد قال أخبرنا وإن سمع وحده قال حدثني وإن قرأ وحده قال أخبرني. والقول الأول هو الرخصة وأنه في أن يقول من عرض على العالم حدثنا وهو مروي عن الحسن والزوري ومنصور والثوري ومالك بن جريج وأبي حنيفة. وروى محمد بن كثير عن الأوزاعي وروي أيضا عن يحيى بن سعيد القطان وقد تقدم مثله عن أحمد إلا أنه استحب أن يقول قرأت. وقال أحمد أيضا حدثنا وأخبرنا واحد نقله عنه سلمة بن شبيب وغيره. وكذا قال يزيد بن هارون والنضر بن شميل وأبو عاصم النبيل ووهب بن جرير وابن عيينة وأبو الوليد وإسحاق بن إبراهيم. وروى عن مالك وسفيان أيضا. وقد جمع الطحاوي في التسوية بينهما جزءا. وأما القول الثاني هو أن يقول في العرض أخبرنا وفي السماع حدثنا فهو محكي عن طائفة من العلماء منهم النسائي وقبله يونس بن عبد الأعلى وحكاه بعضهم عن أكثر أصحاب الحديث. وهو مأثور عن ابن جريج قال يحيى بن سعيد كان ابن جريج صدوقا إذا قال حدثني فهو سمع وإذا قال أخبرنا أو أخبرني فهو قراءة وإذا قال فهو شبه الريح
يعني أنه لم يسمعه ولم يقرأه. وروي عن الأوزاعي أنه أمر في الرواية عنه بذلك، وكذا نقله الربيع عن الشافعي. وذكر أبو داود في مسألة قال قيل لأحمد كأن أخبرنا أسهل من حدثنا، قال نعم هو أسهل، حدثنا شديد. فقال عوف إذا قرأ العالم على العالم فقال حدثني فهو كذبية أو كذبة، إذا قرأ العالم على العالم فقال حدثني فهو كذبة. وكذا روى عن حماد بن يزيد أنه منع العرض أن يقول حدثنا. وقال عثمان بن أبي شيبة كان ابن المبارك يقول قرأت على ابن جريج ولا يقول أخبرنا. وقال أحمد في رواية أبي داود يعجبني أن يقول كما فعل، يقول قرأت. وقال أحمد في رواية ابن عبد الله إذا سمعت من المحدث فقل حدثنا، وإذا قرأت عليه فقل قرأت، وإذا قرئ عليه فقل قرئ عليه. قال وحب إلي أن يبين كما كان، ولكن هذا محمول منه على الاستحباب كما تقدم ذلك صريحا عنه، ومن أصحابنا من حمله على الوجوب. فقال أبو القاسم البغوي كان أحمد لا يرى في العرض والإجازة أخبرنا ولا حدثنا، إنما رأيه أن يبين الراوي كما كان. فقرأ رجل على شريك ثم سأله فقال أقول حدثنا شريك، فقال إذن تكذب. فقال يا يحيى بن سعيد ينبغي أن يحدث الرجل كما سمع، فإن سمع يقول حدثنا، وإن عرض يقول عرضت، وإن كان إجازة يقول أجاز لي. وقال محمد بن كثير سألت الأوزاعي عن الرجل يقرأ على الرجل الحديث يقول حدثنا، قال لا، يقول كما صنع، يقول قرأت. فقال ابن معين أرى إذا قرأ الرجل على الرجل أن يقول قرأت على فلان ولا يقول حدثنا، وإذا قرأ على الرجل وهو شاهد فليقل قرئ علي على فلان وأنا شاهد، يقول كما كان. فقال أحمد بن صالح المصري في من قرأ على العالم يقول قرأت قيل له فإن قال حدثنا قال لا ينبغي له أن يقول إلا كما قرأ، فإن قال حدثنا فلم يكذب قيل له، فإن قال أخبرنا وأنبأنا قال هو دون حدثنا. وقال محمد بن عبد الله الأنصاري يقول قرأت على فلان ولا يقول حدثني. وقال شعبة أحب إلي أن يبين. وقال نعيم بن حماد ما رأيت ابن المبارك قول قط حدثنا كأنه يرى أنه أوسع. ما رأيت ابن المبارك الظاهر أنه قال قط حدثنا كأنه يرى أنه أوسع. وأما تفريق ابن وهب بين أن يكون سماعه أو عرضه وحده أو مع غيره فيقول إذا كان وحده حدثني أو أخبرني، وإذا كان مع غيره يقول حدثنا وأخبرنا، فهذا محمول على الاستحباب دون الوجوب. وقد روي مثل ذلك عن سعيد بن أبي مريم المصري، وروي معناه عن طائفة من السلف. وقال ابن أبي خيثمة حدثنا الوليد بن شجاع حدثني حمزة عن رجاء بن أبي سلمة عن ابن عون قال ربما حدثنا ابن سيرين فيقول حدثني أبو هريرة، وربما قال أخبرنا أبو هريرة. قال فيقال كيف هذا يا أبا بكر؟ قال أكون وحدي فيحدثني فأقول حدثني، وأكون في جماعة فيحدثنا فأقول حدثنا. وقال الوليد ابن مزيد قلت للأوزاعي كتبت عنك حديثا كثيرا فما أقول فيه؟ قال ما قرأت عليك وحدك فقل فيه حدثني، وما قرأته على جماعة أنت فيهم فقل فيه حدثنا، وما قرأت علي وحدك فقل فيه أخبرني، وما قرأ علي جماعة وما قرأ علي جماعة أنت فيهم فقل فيه أخبرنا، وما أجزته لك وحدك فقل فيه خبرني، وما أجزته الجماعة أنت فيهم فقل خبرنا. فخرج الخطيب كلام ابن وهب الذي خرجه الترمذي من طريق ابن أخي ابن وهب عنه، ثم قال هذا هو المستحب وليس بواجب عند أهل العلم. ثم ذكر بإسناد عن أحمد بن صالح أنه أجاز لمن سمع وحده أن يقول حدثنا، ولمن سمع مع جماعة أن يقول حدثني. وعن أبي داود قال قلت لأبي عبد الله يعني أحمد إذا سمع الرجل وحده يقول أخبرنا فلان
قال لا بأس من طريق الأثرم. قال قلت لأبي عبد الله أليس هذا جائز أن يقول حدثني وهو ينوي أنه قد حدثه في من حدث، ويقول أشهدني وهو أشهد جماعة؟ قال فظننت أنه سهل في ذلك. وعن ابن المبارك قال إذا حدث الرجل جماعة فليقل كل منهم حدثني. وعن يحيى بن سعيد أنه رخص فيه أيضا. وقال أبو عبيدة كنت أسمع من ابن المبارك كثيرا يقول أخبرني، وكنت أرى أنه سمعه وحده، حتى أخبروني أنه كان يقول إذا حدثنا إذا كان يقول إذا حدثنا فقد حدث كل واحد منا على حياله، فلهذا استجاز أن يقول حدثني وأخبرني. نعم. وذكر البيهقي قول ابن أبو سعيد بن أبي مريم الذي تقدم ذكره، وقال وهذا تفصيل حسن وعليه أدركنا مشايخنا، وهو معنى قول أحمد والشافعي رحمه الله. وذكر عبد الغني بن سعيد قال سمعت الوليد بن القاسم يقول سمعت أبا عبد الرحمن النسائي يقول كان إسحاق بن راهويه يقول إذا قرأت فقل قرأت، وإذا قرئ عليك فقل قرئ، وإذا حدثك فقل حدثني، وإذا حدثتكم فقل حدثنا، قل كما كان. قال عبد الغني وبلغني عن حمد بن حنبل نحوه. وروي بإسناد عن أبي نعيم قال أتينا موسى بن علي بمكة فقلت حدثك أبوك؟ قال لا، حدث القوم وأنا فيهم. فقلت فكيف تقول؟ قال أقول سمعت أبي. نعم. ذكر ابن رجب المسألة الثالثة الرواية بالمناولة. وقد أسند الترمذي عن منصور بن المعتمر أنه رخص في الرواية بها. والمناولة نوع من أنواع الإجازة إلا أنها أرفع أنواعها. وصورة أن يدفع العالم كتابه إلى رجل ويقول له هذا حديثي أو كتابي فروي عني أو نحو ذلك. وممن رأى الرواية بها أيضا الزهري ومالك والأوزاعي في المشهور عنه، والليث وأحمد. قال المروذي قال أبو عبد الله إذا أعطيتك كتابي فقلت لك أروي عني وهو من حديثي فما تبالي أسمعته أو لم تسمعه؟ قال فأعطاني المسند ولأبي طالب مناوله. وقول يحيى بن سعيد في رواية ابن جريج عن عطاء الخراساني إنها ضعيفة لا شيء، إنما هي كتاب دفعه إليه، يدل على أنه كان لا يرى الرواية بالمناولة، إلا أنه يحمل على أنه لم يأذن له في روايته عنه. وفي جواز الرواية بذلك في هذه الحالة خلاف بين أهل العلم، وذكر أبو بكر الخطيب وغيره. وروى الوليد عن الأوزاعي أن المناولة يعمل بها ولا يحدث. ومن أنواع المناولة أن يأتي الطالب إلى العالم يجزئ من حديثه قد كتبه من أصل صحيح، فيدفعه إلى العالم ويستجيزه إياه فيجيز له ويرده إليه، إلا أنهم اشترطوا أن ينظر فيه العالم ويصححه إن كان يحفظ ما فيه، أو أن يقال به إن كان لا يحفظه. وقد فعل ذلك مالك وأحمد ومحمد بن يحيى الدولي، واشترط أحمد بن صالح المصري. وقال أحمد في رواية حنبل المناولة لا أدري ما هي حتى يعرف المحدث حديثه وما يدريه ما في الكتاب. قال أهل مصر يذهبون إلى هذا وأنا لا يعجبني. قال أبو بكر الخطيب أراد أن أهل مصر يذهبون إلى المناولة من غير أن يعلم الراوي هل ما في الجزء حديثه أم لا، والله أعلم. وهذا الذي ذكره الخطيب صحيح، وقد اعتمد أحمد في ذلك على حكاية حكاها له ابن معين عن ابن وهب أنه طلب من سفيان بن عيينة أنه يجيز له رواية جزءا أتاه في يده، فأنكر ذلك ابن معين وقال ابن وهب هذا والريح بمنزلة واحدة. دفع إليه الجزء بمنزلة ادفع إليه الجزء حتى ينظر في حديثه. نعم. وقد روي عن ابن شهاب جواز ذلك أيضا، إلا أن الخطيب تأوله على أنه كان سبق علمه بما فيه
وفيه بعد. قال وظاهره أن ما أسنده الترمذي عن ابن جريج وهشام بن عروة يدل على جواز ذلك أيضا، وروي عن مالك ما يدل عليه. وإن قال العالم إن كانت هذه من حديثي فحدث بها جاز، وفعله ذلك مالك رحمه الله. وظاهر كلام أحمد يدل على أنه لا بد أن يكون المناول حاضرا، فإن أذن له في رواية شيء غائب لم يجز. فإنه قال في رواية الأثرم كان شعيب بن أبي حمزة عسرا في الحديث فسألوا أن يأذن لهم أن يرووا عنه، فقال لا ترووا هذه الأحاديث عني. ثم كلموا حضر ذلك أبو اليمن فقال لهم اروا تلك الأحاديث عني. قيل لأبي عبد الله مناولا، قال لو كان مناولا كان لم يعطهم كتبا ولا شيئا، إنما سمع هذا فقط. فكان أبو اليمن بعد ذلك يقول أخبرنا شعيب، فكأنه استحل ذلك بأن سمع شعيبا يقول لقوم أروا عني قال أستحل ذلك بشيء عجيب، فقال أستحل بذلك شيء عجيب. وذكر أحمد ذلك على وجه الإنكار على أبي اليمان. وحديث أبي اليمان عن شعيب متفق على تخريجه في الصحيحين، وإذا كان حديث شعيب عندهم معروفا وآذن لهم في رواية عنه فلا حاجة لإحضاره ومناولة، بل هي إجازة من غير مناولة. والحديث الذي خرجه الترمذي عن الحسن يدل على جواز ذلك أيضا، إلا أن أبا اليمان كان يقول في الرواية أخبرنا. وقد نهى عن ذلك الأوزاعي وأحمد بن صالح المصري، ورخص فيه آخرون منهم مالك، ورواه الوليد بن مزيد عن الأوزاعي أيضا، وروي عن أحمد أيضا. وقال صالح بن أحمد الحافظ سمعت القاسم بن أبي صالح يقول سمعت إبراهيم بن الحسين يقول سمعت أبا اليمان بن الحكم بن نافع يقول قال لي أحمد كيف سمعت الكتاب من شعيب بن أبي حمزة؟ قال قرأت عليه بعضه وبعضه قرأه علي وبعضه أجاز لي وبعضه مناولة، فقال قل في كله أخبرنا شعيب. ونقل البرذعي عن أبي زرعة الرازي قال لو يسمع أبو اليمان من شعيب بن أبي حمزة إلا حديثا واحدا والباقي إجازة. لو يسمع أبو اليمان من شعيب بن حمزة إلا حديثا واحدا والباقي سماع والباقي إجازة. ومن أنواع المناولة من أنواع المناولة أن يكتب العالم إلى رجل بشيء من حديثه ويختمه ويأذن روايته عنه، وهي دون المناولة في يده. وقد روي بها خلق كثير من جلة السلف والخلف، وقال أيوب ومنصور وغيرهم وشعبة الظاهر، وقال أيوب وشعبة ومنصور وغيرهم إذا كتب إليه العالم فقد حدثك، إذا كتب إليك العالم فقد حدثك. قال ابن وهب كان يحيى بن سعيد يكتب إلى الليث بن سعد فيقول الليث حدثني يحيى بن سعيد، وكان هشام يكتب إليه فيقول حدثني هشام. وهؤلاء ومنهم من طرد ذلك في باب الشهادة فأجاز الشهادة على الكتاب المختوب ونحوه وإن لم يعلم ما فيه، وحكى ذلك عن الزهري، وهو قول أبي عبيد وأبي يوسف خرجه طائفة من أصحابنا رواية عن أحمد، من أصحابنا يعني الحنابلة. ومنهم لأن ابن رجب حنبلي. ومنهم من فرق بين الرواية والشهادة فأجاز الرواية بالمناولة دون الشهادة على الخط المختوم المشهور عن الشافعي وأحمد وأبي حنيفة. نعم. وأحمد وأبي حنيفة وغيرهم من الفقهاء. وفرق كثير منهم بأن الرواية مبناها على المسامحة، فإنه لا يشترط لها العدالة الباطنة، ويقبل فيها قول النساء والعبيد مطلقا، ويقبل فيها العنعنة بخلاف الشهادة. قال ومنهم من فرق بأن الشهادة قد يخفى تغييرها وزيادتها ونقصها بخلاف الحديث، فإنه قد حفظ وضبط فلا يكاد يخفى تغييره. وقيل إن في كلام أحمد إيماء إلى هذا الفرق. وقد جوز
كثير من العلماء العمل بالوصية المختومة وإن لم يشهد عليها، وهو نص أحمد وهو قول محمد بن نصر المروزي وغيره. وكذلك جوز كثير من فقهاء الحجاز عمل القاضي بكتاب القاضي إذا عرف أنه كتاب من غير شهادة على ما فيه. وقد حكى المعافى بن زكريا ذلك على جمهور فقهاء الحجاز والشام ومصر والمغرب والبصرة، وحكاه عن مالك والأوزاعي والليث وإسحاق وأبي عبيد، وسمى عددا كثيرا. ولكن لا يلزم من جواز العمل بالخط المعروف جواز تحمل الشهادة بما لم يسمعه، وإن جاز أن يشهد أنه خط فلان إذا عرفه، وإن جاز أنه يشهد أنه خط فلان إذا عرفه. ولعل مراد كثير ممن قال بقبول الكتاب المختوم المشهود عليه وإن لم يقرأ على المشهود أن الشاهد يشهد أن هذا كتاب فلان أو خطه، فحينئذ يكون العمل بالخط. وقد تقدم أن الأوزاعي فرق في المناولة بين العمل والرواية، وفي رواية عنه فلا يلزم من جواز العمل بما عرف صحة جواز تحمله من غير تحمل له. وأما الأثر الذي خرجه الترمذي من حديث بشير بن نهيك عن أبي هريرة فقد رواه روح بن عبادة عن عمران بن حدير عن أبي مجلس قال بشير بن نهيك: كنت أكتب بعض ما أسمع من أبي هريرة، فلما أردت فراقه أتيته بالكتب فقرأتها عليه فقلت: هذا سمعت منك؟ قال: نعم. ورواه عثمان بن الهيثم عن عمران بنحوه، ورواه أبو عاصم عن عمران بن حدير، وقال في حديثه: فلما أردت فراقه أتيته فقلت: هذا حديثك أحدثك به عنه؟ قال: نعم. وهذا ليس من باب المناولة ولا من باب العرض المجرد، بل رواية روح تدل على أنه عرض بعد سماع. وفي كلتا الروايتين أنه كان يكتب ما يسمع منه ثم أقر له به أبو هريرة وأذن له في روايته. وهذا نهاية ما يكون من التثبت في السماع، مع أن البخاري قال في بشير: لا أرى له سماعا من أبي هريرة، نقله عنه الترمذي في العلل. العجيب. المسألة الرابعة وهي الرواية بالإجازة من غير مناولة. قال ابن رجب: وذكر الترمذي عن بعض أهل العلم إجازتها، وقد حكاه غيره عن جمهور أهل العلم، حكاه بعضهم إجماعا وليس كذلك، بل قد أنكر الإجازة جماعة من العلماء، وحكى ذلك عن أبي زرعة وصالح بن محمد وإبراهيم الحربي. وروى الربيع عن الشافعي أنه كره الإجازة، وقال الحاكم: لقد كره المكروه عند أكثر أئمة هذا الشأن. نعم. والذين أنكروا الإجازة مطلقا منهم من رخص في المناولة، وهو قول أحمد بن صال المصري. وروي أيضا عن إبراهيم الحربي وأبي بكر البرقاني. وظاهر كلام أحمد في رواية الأثرم في قصة رواية أبي اليمان عن شعيب يدل على مثل ذلك، إلا أنه يحمل إنكاره على أبي اليمان على إطلاقه لفظ الإخبار في الرواية بالإجازة لا على أصل الرواية بالإجازة. وقد ذكرنا، قال ابن رجب: قد ذكرنا عنه رواية أخرى أنه أجاز لأبي اليمان إطلاق قول أخبرنا فيما يروي عن شعيب بالمناولة والإجازة، وهذا قول كثير من السلف والخلف. وروي عن أحمد أنه أجاز أن يقول حدثنا فيما يرويه بالإجازة. عجيب. وحكي أيضا عن مالك والليث بن سعد والثوري وغيرهم قال حدثنا في الإجازة. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جزاكم الله خير.